بعد كده عايزين نعرف قطاعات خاصة بالوول، فأنا عندي هنا وول 30 وعندي وول هنا 35 وول يعني 30 و35 في 25. ده قطاع من الدور الأرضي حتى الخامس. طبعا هو قص هنا في الكور وفي الشير وفي حوايط القص، فما فيش مشكلة. تعالى نعرف الأول 30 و35. أقول له هنا structure wall، أقول له edit، أقول له duplicate. عندي wall 30 سنتي، أقول له edit بوينت 3.5 أو 3 الأول. ولو عايز تديها material أوكي. تعالى نعرف كمان 35. نقول له اوكي. عندي هنا الحائط دوت، اجي من هنا بس طبعا ده 35. هرجع تاني اقول له انا عايز 30 من هنا لحد البوينت دي. وطبعا هتمسك الوول بتاعتك وتقول له انا عايزها من بيزمنت 2 لبيزمنت 1 ومش عايز بيز اوفست. دي المفروض الخطوة دي من الأول. بعدين أقول له create similar ليها، ويجي بعد كده على وول رقم دي تقريبا 35 وعندي وول واحد برضو خليها 30 بالشكل ده. ممكن أقف هنا بس أمسك النقطة دي وأقفل، أقول create similar، وبعدين أعمل الكور ده من هنا لحد هنا، وبعدين أجيب اللي هو 35 من هنا أو 30 تقريبا. ده تقريبا 25، فمفيش مشكلة ممكن أعرف له قطاع تاني بحيث إن ده يبقى 25 سنتي. أقول له هنا 0.25 أوكي من النقطة دي وأمشي بيها. أرجع تاني أقول له أنا عايز 35 من النقطة دي للنقطة دي. تمام جدا. لو أنا جيت في التاني دي وجيت برضه مسكت اللوحة دي وقلت لها هايد فيو كاتيجوري وقلت له على هنا شيدد أو ريالستيك، ألاقي الراجل عامل لي طبعا. أنا هاجي على دي ودي ودي الحتتين دول، أشيل العمود، ودي طبعا دول ممكن ماشي مقاطهم حاجة حاجة. أطفي الأناليتيكال. طب هرجع تاني للبيزمنت 2 وأعلم على ده
الار سي. أنا مش عايز من الار سي، أنا عايز من البيزمنت لحد بيزمنت 1. بعدين أعلم على ده، أعلم على ده، وده. أقول له ده من بيزمنت 2 لبيزمنت 1، وأجي في السي دي ده من بيزمنت 2 لبيزمنت 1. تمام كده، أنا عرفت كل حاجة. تمام.